أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. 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 اللهم إني
الفقر اللهم إني أعوذ بك من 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 الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم
إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني
أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
সুবহানাল্লাহি আম্মা ইউশরিকুন হুয়াল্লাহুল খালিকুল বারিউল মুসাউবিরু লাহুল আসমাউল হুসনা ইউসাব্বিহু লাহু মা ফিস সামাওয়াতি ওয়াল আরদ ওয়া হুয়াল আজিজুল হাকীম হুয়াল্লাহুল্লাযী লা ইলাহা ইল্লাহু الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما
عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله
الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
সুবহানাল্লাহি আম্মা ইউশরিকুন হুয়াল্লাহু খালিকুল বারিউল মুসাউবিরু লাহুল আসমাউল হুসনা ইউসাব্বিহু লাহু মা ফিস সামাওয়াতি ওয়াল আরদ ওয়া হুয়াল আজিজুল হাকীম হুয়াল্লাহুল্লাযী লা ইলাহা ইল্লা হু الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم